ولا لا لا؟ ايه صح. حوايجنا يا مختي. حوايجي مقطعين، شكون دارهم هكا؟ شكون حمار؟ ولا بالي انايا. يا حاجي. حوايجنا كاع قطعوهم منا، واش نديرو دوكا؟ ال problème c'est que ما نقدروش نلبسو حوايج واحد اخرين، دوك تحاوزنا المديرة. شوفوا زعما هذا خلاوه لي ديكور، زعما واش ندير به انا دوكا؟ واش نديرو؟ ما نقدروش ما نروحوش اليوم عندنا الاختبار، كيفاش نديرو دوك؟ بصح يا درا شكون اللي دار هكذا؟ باينة هذيك بنت المديرة هي اللي قطعت لنا حوايجنا، déjà هي تغير منا. شوفوا يا اخي، في القانون مكتوب بليك لازم نلبسو هاد اللبسات تاعنا باش ندخلو لل classe، صح ولا لا لا؟ ايه بصح هادو ولاو شيفونات دوك، ماشي حوايج. بصح حتى واحد ما قال بليك ما نقدروش نديرو بهم حوايج واحد اخرين، وقيل نديرو شوية عفايس برك ويولو ملاح. ديري حوايج بالشيفونات. راهي تبان لي بليك هادوك ثلاثة ما جاوش، شحال نكره كي راطيو ثلاثة الاختبار ولا غير غادوني مساكن. بصح هيا خلاص الوقت، دوك لازم نخرق الباب. سمحي لي هيا. المديرة، بصح نقدروا نستناوهم شوية، استناي برك دقيقة بدوك يجوا بالك. ما شكيتش يجوا، راهم retard بزاف، déjà ما لازمش نخليو الطلاب الاخرين يستناو. هام جاو، ها شفتي؟ ها دقيقة البنات، non seulement جيتو retard، بصح واش راكم لابسين؟ سمحي لنا يا المديرة، بصح هاد الحوايج totalement مخدومين من الحوايج تاعنا القدم، donc ما تقدري تقولي لنا والو. بصح هذا ممنوع، حنا واش قلنا في القانون؟ سمحي لي يا المديرة، بصح ما كان حتى قانون يمنع واش داروا هما. تقدروا تدخلوا البنات. شابين شحال هاد الحوايج. الحوايج كيما هما. شكون دارهم؟ حنا درناهم. هي دارتهم. شتي كيفاش هاكي قطعتي لهم حوايجهم ولاو شابين عليك؟ قلت لك ما تقطعي لهمش حوايجهم، بصح ما تفهميش.